باي 7 مرات، شنو هي الحكاية هذه؟ ان شاء الله يكون خير. الو الو، اهلا بخي. هلا بحلومه يا بنتي، وينك الغيبة؟ لا طلة لا ظهره لا شيء اللي دفنوه ما زاروه. شحال خي، شحال خي، توحشتك. حتى انا وسي. وينك يا بنتي؟ لا طلة لا ظهره. وخي عليه نطل يا اخي، كلها في عمرتك تعرفها تفرح بيا انا وخلت العباد اللي تجي تشوفك وتقابلك انت. شو عندك فيها انت؟ الدار دار خوك، شمك فيها هي ما تكلمهاش، اجل انواعك في اي وقت، الدار دارك ما يهمكش فيها. خويا عزيز عليا والله ما قلب عليك قدام، والله قلب عليك قدام. يا بنتي ان شاء الله خير، 7 مرات طلبتني والله فجعتني. شوف خي، شوف ولد امه وباي، الموضوع مراهو مش نتاع تليفون، لكن ما صبرتش والله ما صبرتها. شنو لازم نقول لك الحقيقة؟ ما كلاف عمرتك انا ماشية لتركيا، في بالك ولا؟ ما في باليش، منك نسمع. وعلى ماشي لتركيا يا اخي؟ كيك ما تقوليش شنو عندها كراكوس في الدار ما يعرف شيء، اخر من يعلم. ماشية تعمل عملية شفط الشحوم، ما في بالك شيء؟ شفت الشحوم؟ ها إيه شفت الشحوم هذه اول مرة نسمع منك يا بنتي. شكون قال لك انت هالشيء الخبر هذا؟ اخي صبت بها صاحبتها كان حماش الطابور هاك الزرقاء، عرفتها؟ عرفتها، ريتها مرة جات دي طون للدار شفتها. هي ماني كبرت على راسها، صبيت على راسها كبرنا من كلمة كلمة، من هنا لهنا، من كلمة كلمة، نوصلوا الصغيرات في المكتب، من كلمة كلمة جبتني الموضوع. هي عندها فلوس باش تعمل الشفط؟ هي ليلة ما نقول له خايف واحد. وهي عندها فلوس باش تجبد الشفط، منين جا الفلوس؟ كيش منين جاها الفلوس خي وانت ماك عامل لها توكيل؟ جبت فرغ توكيل تاع شنو توكيل؟ بالبنك جبت 4 ملايين، ناوي ندري عليك اللي عندك 4 ملايين في البنك. يا بنتي هذاك، يا بنتي هذاك ال carnet نتاع البوسطه نحطوا فيه فلوس اللي تفضل شوية باش نروحوا به لل vacances، وباش ثما شي حاجة في البلاد وكان نبنوا منه ونرجلوا منه حاجة، كل مرة نحطوا طرف باش تلمد. يا ذاك ما معمول مراة وراجل، madame et monsieur، بطبيعة الحال تكون معايا. ايه خنار ما هو خنار، خنار ما هو خنار، بحكايات اخرى ما تجيش في التليفون اخي. هذه لو كانت تحقق منها 100%. هذا اهم موضوع. والله لو كانت تحقق منها 100% الا ما تطيح روح الليلة، وما نعمل فيها اعمال اللي عمرها ما شافته، وجبدت الفلوس ما نجبد لها بصرنها الليلة، ونوريك الرجال اش تعمل. اخي نعرفك راجل من ظهر راجل، انا بلغتك وانت حر، اتاكد من الموضوع ده بالراس. تاع شفطان باهي والله لازم نشوف. هاي حفلة، حفلة هذيك كيفاش. طبع عابد ماكش سلطان، ماكش سلطان، خبرك يتوتر فيه. حبيبتي العزيزة حلومة. Voilà. هيا envoyé. كل وقت الملكة، كل وقت الملكة. Je te ramène un café, bébé? Ouais, s'il te plaît. Tu t'es défoulé, hein? Très fatigué, ah, vraiment. Hein. Je vais te gâter ce soir, mon chéri. Merci. Je t'en prie. Un café. Tout de suite, mon cœur. Per favor. رشيد، رشيد. Ouais. يا بنتي، شوف شنو المشكلة حطيتنا Mais فيها. bébé, laisse-moi finir le dîner. اخترنا من كلمة bébé. Mais c'est quoi? Attends, attends, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe encore? Tu parles sérieux là? هذا تسمع مني. Nouveau message. Menu principal. Vous avez deux messages archivés. Aujourd'hui à 21h38. أبيدو أنا، أبيدو أنا بلا شغلاقة. مش طايح لروحة. كان جا خوك البكيلاني راهي مرتها بايتة في السبيطار مكسر لها عظامها وكرايمها. عسيت بوكلاتها. عشية كان أنا كسر في راسي. لما مرتك بعت عليا فيديو وأنت تشطح وترجع. شنو هي؟ شوف حتى الزكية 4000 علاش؟ 13 مليون تونسية علاش؟ اسمع. هاكا أنا نقعد في الدوانة مع مرتك وأنت اقعد مليح معاها، هني على روحك أخي، برا نضرب تحكم في زوج. Mais elle veut quoi en fin de compte? المشكلة عملتها انت، المشكلة عملتها هي. شنو هي المشكلة؟ شنو هي المشكلة؟ وقال لك صور انت وابعث التصور نتاعك. Mais moi, c'est une simple vidéo que j'ai aimé lui envoyer كيما هي تبعث لي avec sa famille. وين المشكلة؟ علاش تبعث لها الفيديو من اصله؟ كنا شيخين وحدنا، علاش تبعث لها؟ شنو Mais où est le problème? هي مشكلة ما كلمة، شنو هو ال problème؟ شنو هي المشكلة؟ عاملة جو انا وياك، انا وراجلي، حبيت نبعث لها فيديو. إيه لازم باش تبعث لها فيديو؟ Spécialement انا حبيت نبعث لها هي، spécialement ليها هي. مقواكم نساء حسيرو، اللي يغلبكم يجي يحاسبني. Franchement الغيرة والحسد والفردة. بصراحة تما اللي يغلبكم يجي يحاسبني، مربة الناس حضرنا العشاء الله يهديك. OK bébé. ما عادش تقول لي bébé، كلمتك قداش مرة ما عادش تقول لي bébé. أنا bébé وأنا تاكسي، حضر لنا الماكلة نتاعنا وقاس تبعنا. Bébé. لا bébé ولا تاكسي، اخترنا من كلمة bébé فدت. والعزورة شال من عيلة شنوها، هو يكون تعب وهي تكون. المشكل الخصومة في العيلة كرهوا، لا حب ولا حنان، لا عيلة لا جيران، غربة صعيبة وأحوال، زيد حبس مع رشال، ونعز ورشال من عيلة شيلوها، وهو يقول تعب وهي تقول له.